بحت لله في العش الطيور، ترسل الأنغام عطرا في الزهور. صدر رسول الله قصرت في وصف فإن جماله يوصفا. اسمي محمود عبد الطاهر مهدي، من الأقصر بكلية العلوم الفرقة الرابعة جامعة الأزهر بأسيوط. من صغري بحب الإنشاد والابتهالات وقراءة القرآن، وتعلمت بعض من المقامات الموسيقية. فالنهاردة سبحان الله يعني أنا ساكن في المدينة الجامعية. صحابي اقترحوا علي إن أنا أنزل نمدح في سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام في الجنينة بتاعة المدينة. فوجئت بخروج عدد كبير من الطلاب من الغرف بتاعتهم، وكانوا متواجدين في البلكونة وكانوا متفاعلين جدا، وده فرحني جدا طبعا. وإن شاء الله يعني أستمر في الموضوع بدعمكم لينا بإذن المولى تعالى. تصنع العش وتسعى في البكور، عيشها في رزق من، وهي أيضا صنع من. الله